ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب يكونوا بخير. انا النهارده ان شاء الله هعمل معاكم مقدار كيلو بسكوت العيد. شايفين قد ايه هو شكله حلو، وشايفين قد ايه لونه طالع تحفه. شايفين الالوانات. انا النهارده عملته بكل سهوله وبكل بساطه، يعني هتقدري تعمليه كده من غير قلق وتمشي معايا بنفس المكونات وبنفس الطريقه. هتقدري يطلع منك احلى بسكوت عيد ومش مكلف. شايفين قد ايه ناشف؟ مش هطول عليك الفيديو عشان نشوف الطريقه. يلا بينا. اول حاجه حبايبي، معايا هنا 330 جرام سمنه. تمام. اول حاجه بس انا هفك السمنه هنا كده بمضرب البيض الاول. وعلى فكره لو مش متوفر عندك مضرب البيض عادي خالص، مفيش اي مشكله، ممكن نستخدم ايدينا عادي، مفيش اي مشكله. بعد ما فكيت السمنه حبايبي بالشكل اللي حضراتكم شايفين ده، بعد كده حبايبي الخطوه اللي جايه، معايا 330 جرام سكر بودر. هنا السكر والسمنه الاتنين قد بعض، اهم حاجه لازم تمشي بالمقادير. بعد كده يا حبايبي هضرب السكر في قلب السمنه لحد الاتنين ما يختلطوا في قلب بعض زي ما حضراتكم شايفين كده. تمام. بعد كده يا حبايبي الخطوه اللي جايه، انا هنا خلطت السكر والسمنه لحد ما لون السكر والسمنه بقى لونهم فاتح كده. تمام. بعد كده الخطوه اللي جايه يا حبايبي، معايا هنا 4 بيضات. مقدار الكيلو بسكوت بياخد 4 بيضات. دي مكونات مظبوطه جدا، يعني تقدري تعمليه وانت مغمضه عينك ومش هيطلع معاكي فيه اي مشكله. بعد كده انا هنا نزلت في فانيليا سايله، وبعد كده انا عامله البسكوت ده بطعم البرتقال. تمام. بعد كده بقى هنخلط البيض في قلب السكر بالسمنه زي ما حضراتكم شايفين كده، لحد ما كل الخليط ده يتحول معايا لقوام فوم. واهم حاجه عشان خاطر البسكوت يطلع معاكي ناجح هي الخطوه دي، لازم تتحول معاكي كده لقوام فوم. لو ما وصلتيش من لحد القوام الفوم هنا البسكوت هيطلع معاكي مكتوم. تمام. بعد كده يا حبايبي انا هنا معايا باكو فروتي بطعم البرتقال. على فكره باكو الفروتي ده، ومعايا نص معلقه صغيره خالص نشادر مش كتير. وباكل فروتي ده بيدي لون وطعم وريحه حلوه قوي للعجينه، وهتشوفي معايا في الفيديو. شايفين لون العجينه بقى لونها اصفر ازاي، وريحه الفروتي طلع حلوه قوي. وهنفضل بقى نضرب في الخليط ده حبه حلوين كده لحد ما يبقى قوام كريمي خالص. وهو دي النتيجه اللي احنا عايزينها عشان خاطر تاخدي نتيجه كويسه قوي من البسكوت. على قد ما تقدري تحاولي تضربي فتره كتير لحد ما توصلي للمرحله دي. شايفين شكل القوام؟ هنا بقى يا حبايبي انا عامله هنا ربع كوبايه صغيره عصير برتقان فريش، ربع كوبايه. كل مقدار كيلو بسكوت بياخد ربع كوبايه. وعلى فكرة نفس المقادير دي لو انت حابة تعملي بسكوت بطعم البشر، نفس المقادير دي، بس اللي هتفرق ان احنا بنغير الروايح. ومكان ربع كوباية